تعالوا نعمل الفول بطريقه مختلفه وحلوه عشان نغيره كده. اول حاجه في طاسه سخنه هنزل فيها شويه زيت. اول ما الزيت يسخن هنزل عليه معلقتين توم كبار. ممكن تزودي كميه التوم لو انت هتزودي كميه الفول. اول ما اشم ريحه التوم كده هنزل بطماطمايه او اكتر براحتك متقطعه مربعات كده. هقلبهم مع بعض كويس. هقلب فيهم لحد ما الطماطمايه تطرى شويه وتستوي معايا. بعد كده هكون مجهزه معايا شويه فول ضربهم بالخلاط او هاند بلندر او من غير حاجه براحتك خالص. هنزلهم كده على الطماطم والثوم واقلبهم مع بعض كويس. محبش بقى الكلام ده كله بشويه ملح حلوين، شطه حسب الرغبه براحتك خالص، وكمون يزوده بقى شويتين عشان طعمه حلو جدا مع الفول. ونزود بقى الطحينه الخطيره بتاعتنا اللي عملناها مع بعض المره اللي فاتت. هنقلبهم كده مع بعض كويس. طعمهم بقى تحفه. هنزوق بقى طبقنا. هنظبطه كده بحبه طحينه على الوش ورشه زيت بسيطه خالص. وناكله بألف هنا وشفا.